شاء الله. سلام، اش خباركم؟ لاباس عليكم؟ هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا فيه واحد الوصفه اللي هي معروفه متواجده في اليوتيوب، ولكن صراحه انا بالنسبه لي اول مره غادي نعرفها واول مره غادي نكتشفها، فجربتها ومني جربتها لقيت النتيجه ديالها اللي هي زوينه بزاف. جربتها حتى على موني الدار فكانت النتائج زوينه، فقلت علاش لا اللي ما نشاركش معكم ونوصل حتى انا الناس اللي مازال ما كانش على علم بها بحالي، ما كانوش عارفينها، خصوصا ان النتائج ديالها زوينه وتا الناس اللي عندهم الوليدات صغار فغادي تنفعهم، لان النتائج ديالها صراحه فوريه. والمكون ديالها كما كتشوفوا معايا، يعني المكون الاساسي ديالها هو اللفت. غادي نحتاجوا لفت ابيض، يكون دائري ولا يكون الاخر هكا طويل، المهم انه يكون لفت ابيض. الطريقه ديالها هي طريقه سهله، كناخذوا اللفت بعد ما كنغسلوه بطبيعه الحال كما كتشوفوا معايا. غادي نحاولوا اننا نزولوا داك الطريبيش، كي كنقولوا الطريبيش فوقاني ديال اللفت، غادي نحيدوا داك الطريبيش، ولكن ما غاديش نرميوه لاننا غادي نعاودوا نسدوا به اللفت ديالنا. كنحاولوا اننا نخويو اللفته من الوسط، داك الشيء الداخل ديالها غير بشويه بشويه بالسكين، راه ساهله ماهله. شدي واحد الموس ونبداو كنخويو داك الحشوه ديال اللفت اللي لداخل، غادي نخرجوا داك اللفت اللي لداخل، ولكن بلا ما نتقبوا اللفته من الخارج باش ما يضيعش لينا داك السيرو. يعني الا درنا فيها شي ثقب بهذاك الموس فداك السيرو غادي راكم عارفين ملي غيصبح سيرو فغادي يسيل لينا مع هذاك الثقب اللي في اللفته. خاصنا نخليو ديك اللفيته كما هي، الشكل ديالها اللي على برا يبقى هو. المهم كنحيدوا داك الحشو الوسطاني، ها نتوما خويتها، ولكن الجوانب كنخلي فيهم شويه ديال اللبس بطبيعه الحال باش ما تضيعش لينا الفيته ديالنا. من بعد ما خويناها كيبقى لكم الاختيار، اما انكم كتاخذوا عسل طبيعي كتعمروا به البلاصه اللي خويناها من اللفت، او انكم المهم معليش انا رصدت باقي شويه مع البرد، باقي شويه مخرجش ما نديوش عليه. قلت لكم كتاخذوا اما عسل اللي كيخصو يكون عسل اللي هو طبيعي 100%، يعني مادام حنا بغيناه دواء بغيناه سيروب فكيخص العسل يكون عسل طبيعي. ما عندكمش عسل طبيعي خذوا سكر سنيده كما كندير انا دابا، كنعمر بسكر سنيده البلاصه اللي خوينا منها اللفت. نعمر بالسكر، انا صراحه جربتهاش بالعسل، جربتها غير بالسكر هكا. هذه الطريقه اللي درت تماما ولقيت عليها النتيجه اللي هي زوينه. بعد ما كنخويوها سكر سنيده فكنغلقوا على الطريبيش ديالها. المهم ها هي عندي هنايا يعني واجده. بعد ما كنديروا لها داك الطريبيش ديالها كنخليوها يعني في واحد البليصه اللي ما فيهاش الاشعه ديال الضوء ولا ديال الشمس، نخليوها واحد الليله كامله. من الاحسن تبقى ليله كامله باش نستافدوا، تعطينا الخلاصه ديال هذاك اللفت. ها هي عندي انا هنايا كما قلت لكم خليتها ليله كامله. من بعد ليله شوفوا اللفت راه ساهل، اللفت راه موجود الحمد لله في كل منزل. هانتوما شوفوا الحشو كيفاش ها هو كيصبح سيرو خاتر، يعني سيرو صراحه. بسم الله. بغيت نوصف لكم المذاق ديالو بالضبط باش تقدروا انكم تجربوه. كيبقى واحد شويه ديال المذاق ديال اللفت، ولكن الحلاوه كتكون غالبه. مذاق ديال السيرو اللي كنعرفوا السيرو ديالو تيكون حلو بالنسبه للناس اللي عندهم وليدات صغار، يكون في العون دابا البرد كيبداو يكحوا. يعني من الاحسن انكم ديروا لهم هاد الوصفات اللي هي طبيعيه. حاولي انك تعطي الوليدات على مدار اليوم من يجيو من المدرسه، من يخرجوا في الصباح قبل ما ينعسوا، خصوصا قبل ما ينعسوا ضروري ياخذوا واحد المعلقه، ماشي شي حاجه صعيبه. اللفت الحمد لله متوفر وموجود، انت كل نهار ديري لفته وسنيده شنو غادي تخسري؟ حتى حاجه. اللفت الحمد لله موجود وبثمن جد مناسب. عرفتوا ملي تعطيو الوليدات ديالكم خصوصا الا عطيتوها لهم على مدار اليوم كما قلت لكم، ملي يخرجوا من المدرسه، ملي يجيو من المدرسه، ملي يعاودوا يخرجوا بالليل قبل ما ينعسوا، راه داكشي اللي في الصدر ديالهم كله غادي يخرج. جربوها اللي داكشي اللي في صدرهم غادي يلوحوه وما غاديش يبقاو يكحوا لكم بزاف. وكنتمنى فعلا انكم تجربوها الكبار اللي حنايا الكبار وحتى الوليدات الصغيورين. وكيكون هكا سالا الفيديو ديالنا. نقول لكم نلقاكم ان شاء الله في الفيديو الجاي الى بقينا حيين بطبيعه الحال. والسلام عليكم، نخليكم على خير وتصبحوا بالخير.